أنا بكره ألعاب الإيرلي أكسس، لكني بحب الألعاب الكاملة. أنا كرهت لعبة وي هابي فيو لما كانت إيرلي أكسس، لكني حبيتها لما صارت لعبة كاملة. السلام عليكم وأهلا فيكم جميعا بمراجعة لعبة وي هابي فيو، أحد الألعاب اللي لفتت الأنظار كتير منذ الإعلان عنها في 2016. وي هابي فيو هي لعبة سيرفايفل أكشن أدفنتشر منظور الشخص الأول، عالم مفتوح. راح تلعب فيها بثلاث شخصيات مختلفة على ثلاث تشابترات مختلفة، ابتداء بآرثر الصحفي اللي عم يحاول يخرج من المنطقة أو يهرب من المنطقة اللي هو فيها لكي يبحث عن أخوه المفقود. ثم سالي الكيميائية المخادعة اللي عم تحاول بشتى الطرق الدفاع عن شيء جدا ثمين بتملكه. وأخيرا واختتام القصة راح يكون بشخصية أولي، الجندي السابق والباد آس والمكروه من الناس اللي حواليه، واللي عم يحاول إنه يكشف الحقيقة ومعه مرافق جدا رهيب. وعلى الرغم انك راح تلعب بثلاث شخصيات مختلفة، الا انه قصتهم راح تتمحور كلها على شيء واحد، بل والقصص كلها مكملة لبعضها. بمعنى انه في ممكن تصير معك اشياء بتشابتر معين ما تعرف سببه الا بتشابتر تاني، او ممكن تصير معك شغلة بتشابتر ارثر مثلا تستغرب وتقول هاي ليش صارت، لكنك راح تعرف الجواب بتشابتر اولي او بتشابتر سالي، مما قد يعطي القصة عمق أكبر وقيمة أكبر لأنك تلعب بالشخصيات اللي بعدها. لما أعلنوا عن اللعبة لأول مرة كانت لعبة سيرفايفل بحتة، مع محاكاة للتجميع والكرافتنج والإنفنتوري بشكل جدا جدا مستفز. أما الآن وبعد التغيير ولما نزلت بشكل كامل أصبحت لعبة مغامرة جميلة جدا، مع القليل من الكرافتنج والتجميع والتركيز أكثر على عنصر القصة. وهذا الشيء أكيد فاد اللعبة أكتر وخلى إلها قيمة أكبر، لأنه ما بتوقع أنك أنت رح تلعب لعبة أوفلاين ما فيها قصة تهتم فيها، فهاي إضافة جدا ممتازة. من لما بتلقي نظرة لأول مرة على لعبة وي هابي فيو بتشعر فيها شبه كبير من بايو شوك، وبالأخص انفينيت. مظهر اللعبة بشكل عام، أسلوب الحركة، أو حتى خيارات البحث لما بتوقف عند شيء معين بدك تبحث فيه، خيارات البحث كتير شبيهة ببايو شوك. والشبه بشكل عام ببايو شوك انفينيت واضح لدرجة انه حسيت المطورين لو ما عرفوا شو بدهم يضيفوا بلعبتهم بيروحوا بيفتحوا جيم بلاي من بايو شوك انفينيت او بايو شوك بشكل عام وبيشوفوا شو ممكن يضيفوا وبضيفوا. الاقتباس الكبير من بايو شوك هذا خدم اللعبة بكتير من الاحيان، لكنه ضر بأحيان أخرى، لأنه شيء حلو أنك تقتبس من ألعاب أسطورية، لكن هالشيء هذا ممكن يضرك أيضا لو ما قدرت توصل لنفس المستوى. عالم لعبة وي هابي فيو غريب وكئيب عكس ما يحاول سكان العالم أنهم يتظاهروا عليه. فأنت عايش بمدينة ويلينغتون ويلز، المنطقة اللي سيطر فيها عقار اسمه حبوب السعادة أو الجوي بيلز، واللي بتخليك تشوف الدنيا أحلى مما هي عليه وأكثر إضاءة. لكنها بالمقابل راح تسلبك أغلى ما تملك، واللي هو عقلك. فسكان ويلينغتون ويلز ناس بلا عقول، بلا ذاكرة، وبلا وعي، بيتظاهروا بالسعادة لكي يختبئوا خلف قناع لا يعكس ما هم عليه. شيء غريب صح؟ مخيف في بعض الأحيان وكريبي مثل ما بيقولوا. أجواء الغموض باللعبة هاي أعطتها طابع جدا ممتاز، وراح تخليك تتساءل عن كتير أشياء. وحتى وانت عم تمشي باللعبة راح تسمع الشخصيات نفسهم عم يتساءلوا عن أشياء معينة، وهذا اللي بخلي اللعبة برضو أحسن وأحسن. وعلى الرغم من كل السوداوية بالعالم، إلا أنه اللعبة فيها طابع كوميدي خفيف ولطيف وضحكني بكتير من الأحيان. لو تكلمنا عن الجيم بلاي فاللعبة أخذ جانب تخفي أو تجسس كبير، أو يعني تقريبا نص مراحل اللعبة. والتخفي للأمانة ما كان ممتاز أبدا، يعني في غباء غريب بالأعداء لدرجة إنه في بعض الأحيان لو نزلت هيك شوي ومشيت شوي شوي ما رح ينتبهوا حتى لو مريت من قدامهم. وحديثا عن الغباء، اللعبة فيها مشاكل واضحة بالذكاء الاصطناعي، لدرجة إنه في بعض الأحيان قد يصبح غباء اصطناعي. اللي بيدعم الشيء هذا أكتر هو ضعف اللعبة من الناحية التقنية. أكتر من مرة صارت لي مشاكل ما لها حل باللعبة، مثل بتشابتر أولي مثلا لابد انك تجمع عسل كل فترة وفترة من اجل انك تختم عنصر معين باللعبة، وكنت لما اروح على الخلية هاي ووصل عندها ما اقدر اضغط على العسل واخده، على الرغم انه موجود وعليه علامة صفرة هاي انه انت فينك تاخده، بس ما كنت اقدر.
لابد اني اروح على شجرة تاني او خلية نحل تاني لحتى اقدر اخذ منها. هذا الشيء راح يضيع لك كتير وقت وراح يضيع لك عنصر مهم باللعبة. مرة تاني كان في مهمة اني انتقل بالفاست ترافل من منطقة لمنطقة بعيدة، فرحت على نقطة فاست ترافل اللي جنبي وما قدرت اني انتقل لنقطة الفاست ترافل البعيدة هديك. ما انحلت هالمشكلة ابدا الا لحتى رحت على فاست ترافل تاني وانتقلت منها للفاست ترافل هديك. فالشيء هذا اخذ مني وقت كتير، وكلعبة سرفايفل الوقت هذا كتير مهم باللعبة هاي، وما لازم يضيع الوقت هذا. عم يضيع مو لانه انا عم ضيعه بمثلا تجميع ولا تلفيل ولا شيء، لا، عم ضيعه بانه في جلitch غبي صار لي فاضطريت اني اعمله بطريقة اخرى. هذا غير مشاكل بعدم ثبات الاطارات او الكراش اللي ممكن يصير لك، انه اللعبة تسكر عليك باي وقت، او بعض المشاكل الغريبة مثل انه اللعبة فجأة تقرر انه ما بدها تسمعك اصوات الشخصيات، او يكون في شخصية ماشي قدامك فجأة يختفي ما بتعرف شو السبب. يعني بشكل عام خلينا اختصر لكم اياها، لعبة وي هابي فيو تقنيا مضروبة، وبدك تستعد للشيء هذا لو كنت ناوي تلعبها. بتمنى المطورين ينزلوا تحديثات اكثر بالمستقبل يحسنوا اداء اللعبة تقنيا. لكن بالمقابل اسلوب القتال كان حلو، على الاقل استمتعت فيه اكثر من اي شيء تاني بالجيم بلاي، اكثر من التخفي، اكثر من عناصر السرفايفل والتجميع والشغلات هاي. القتال باللعبة مقتصر على فكرة بس على الاسلحة البيضاء، يعني ما في اسلحة نارية. حبيت القتال كتير على الرغم انه بالبداية حسيته سيء او حسيته غريب، لكنه تحسن كتير مع مرور الوقت وتنوع الاسلحة. فالقتال اليدوي جدا جدا ممتاز. وعلى فكرة القتال اليدوي كمان حسيته شوي فيه من بايوشوك، كتير فيه من بايوشوك. نظام المهام او الكوستات اللي باللعبة حلو كتير، الا انه قد يصبح ممل في بعض الاحيان، لانه في بعض المهام حسيتها عم تتكرر او عم تعيد نفسها لكن بشكل مختلف او بالوان مختلفة، والخدعة او الترك الموجودة ببعض المهام متشابهة، لدرجة اني طلعت بمقولة خالدة وانا عم بلعب اللعبة هيك. يعني بتعرفوا اللعبة طويلة وواحد قاعد ساعات عم يلعبها، فطلعت هيك على لساني مقولة هيك اكتشفتها وانا عم بلعب: For each problem there is a vent. طبعا ما حد راح يفهم كلامي هذا الا اذا لعب اللعبه، لكن هذا مو معناه انه نظام المهام ما عجبني. صحيح انه فيها تكرار نسبيا، لكن التكرار هذا محمود في كثير من الاحيان وبخليك تستمتع. والحلو انه نظام المهام واضح، بخليك تعرف شو المهمة اللي بدك تعملها بعد شوي، شو المتطلبات وشو المكان اللي بدك تروح له. ما بيحاول يضيعك داخل المهمة او شيء مثل هيك، وهاي شغلة كتير حبيتها. والنظام المهام ميال اكتر للطابع الخطي على الرغم انه اللعبة عالم مفتوح. وما بعرف حسيت حالي دائما مبسوط وانا عم بعمل المهام. يعني وانت عم تلعب اللعبة وانت عم تعمل مهام راح تحس حالك مبسوط، مبسوط بشكل هيك غريب، تحس حالك انك انت اعطونا كمان من المهام هاي. ويلينغتون ويلز مقسومة إلى قسمين، القسم الأول اللي هو الجاردن ديستريكت اللي هي المنطقة اللي فيها فقراء واللي فيها ناس ما مبسوطين بحياتهم أو ما عندهم الجوي. المنطقة الثانية اللي هي المنطقة اللي فيها الجوي أو فيها الناس السعداء. بالنسبة للمنطقة الثانية هاي كتير ذكرتني بياكوزا. المنطقة مع المهام وإنك أنت بمدينة صغيرة لكنك عم تروح وتجي فيها كتير وتخلص مهام وتخلص أشياء، مثلا تروح تشتري من هون وتروح تعمل شغلة معينة من هون. الشغلات هاي يعني ذكرتني كتير بعالم ياكوزا، انه هو صغير لكنه فيه شغلات كتير تنعمل. والجميل بالموضوع انه تصميم المدينة ممتاز، فما راح تمل من كترة المشي فيه. وطبعا اللعبة راح يكون فيها تعاقب الليل والنهار. بالليل راح يكون الوضع كتير صعب، شوي صعب ما كتير، لانه في منع تجول، فبدك تحاول انك يعني تتخفى شوي شوي مشان ما تعمل مشكلة لحالك، عكس النهار اللي بيكون الوضع فيه اسهل. يعني برضو عندك شجرة المهارات جدا مفيدة صراحة، كل مهارة بتفتحها راح تحس حالك فعلا محتاجها وراح تفيدك أكتر بتقدمك باللعبة، خصوصا المهارات اللي بتتعلق بالأشخاص اللي حواليك، يعني بما أنهم غريبين أطوار هيك يعني وبدك تعرف كيف تتعامل معهم. بشكل عام وخلاصة الكلام، لعبة وي هابي فيو راح تكون حلوة لما بتلعبها بتشابتر آرثر وتشابتر سالي، لكن لما بيجي الموضوع لتشابتر أولي مع النهاية فراح تتحول اللعبة من مجرد لعبة حلوة إلى لعبة ممتازة. التشابتر أولي أو التشابتر الأخير رفع معيار اللعبة أكتر وتحسنت بشكل غريب عن التشابترين اللي قبل. وما بالغ لما بقولك بأنه تشابتر أولي رفع تقييم اللعبة درجة، لأنه فعلا هو الأفضل من ناحية الجيم بلاي، من ناحية التنوع، المهام، القصة، الشخصيات، النهاية، من كل النواحي قدر يرفع اللعبة إلى درجة أعلى بالنسبة إلي على الأقل. تحية كبيرة لأيا كان الشخص المسؤول عن إضافة شخصية أولي وقصته الرائعة.
لعبة وي هابي فيو بتاخد بأحسن الأحوال 6.5/10، لكن مع شوية تغاضي عن المشاكل التقنية والتشابتر الأخير اللي رفع مستوى اللعبة بشكل واضح، تقييم النهائي للعبة وي هابي فيو 7.5/10. ممكن تلاحظوا انه التقييم مرتفع مقارنة بالسلبيات اللي ذكرتها، لكن صدقوني لعبة وي هابي فيو من نوعية الألعاب اللي بتجبرك تتغاضى عن السلبيات وتستمتع فيها على ما هي عليه. ذكرتني بفول اوت 4 اللي ومع كل مشاكلها كانت من أفضل ما لعبت في هذا الجيل. لعبة وي هابي فيو نزلت اليوم بتاريخ هذا الفيديو على الإكس بوكس 1 بلاي ستيشن 4 والكمبيوتر وبسعر $60. إذا عجبتكم هاي المراجعة لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك بالقناة إذا ما كنتم مشتركين. يعطيكم ألف عافية على المتابعة. ونصيحة أخيرة لأصدقائي محبين بايو شوك، لو كتير مشتاق لبايو شوك وحابب تلعب لعبة تعطيك أجواء مشابهة لكنها بجودة أقل شوي، فاشتري وي هابي فيو. بس يعطيكم العافية وإلى اللقاء.